صباح الخير البنات. أنا رجعت لكم بوصفة جديدة واللي هي التكتوكة بدون تعب. نتمنى تعجبكم وتجربوها، ونتمنى كذلك تدعموني بالابوني والاشتراك وتبارتاجوا الفيديو لحبابكم وصحابكم، وما تنسونيش بالجيم. يلا نبداو. هنا الشيرات، شوفوني كي نقيتها نورمال كيما نقول الفلفله، نقطعوها وهي خضرة، سي با لا بين تشوها وتظلوا تتعبوا. اي فوالا، وتبداو هاك تقطعوها اي هكا حكاية صغار. شفتوا كيفاه؟ هنايا ما راح لا تتعبوا لا ظلوا تشووا لا ظلوا تنقوا لا كي من هكا، وتجيكم فلفله وفري فري رايعه وبالنهدل. داك ثاني نوريكم كيفاش ندير فيها انا كي نقليها هكا باش تدو لا ريسيت كامله. هنايا الفلفله من بعد اللي غسلتها ونقيتها جيت نوريكم فيها كيفاه. شفتوها كيفاه مقطعه شابه لاباس بيها. وهنايا وجدت فاني البصله، باسكو حنايا نبغوا التكتوكه بالبصله. كاين بعض المناطق اللي يقولوا له حميص يديروه غير بالثوم والفلفله. هاي فاني الطوماطيس، راني كلشي موجداتو. هذا الثوم انا مكونجلاتو، انا نقيه وقت اللي يجي الثوم نقيه ونوجده، وفي هذه الايام نبدا غير نستعمل وخلاص. انا ندير معاها شويه فلفله حمراء وطوماطيس تاع القوطي غير ابان، باسكو يطلقوا بنا بزاف بزاف شابه فيها. انني باغيه نشارك معكم كل شيء بالتدقيق وبكل بساطه. فوالا، هنا حملنا الزيت، نديرو شويه تاع الثوم، خليه حتى يذوب، ومن بعد نزيدو عليه البصله. هيا دوك نجيبو البصله ونبداو نفرغو فيها غير بشويه. دوك انا نفرغها ونعاود نرجع لكم. هنايا شوفوا البصل كيفاه داب، مجرد قيسوا عليه فتاة تاع ملح برك، شوفوا كي ولي ما شاء الله خف خف يذبل. دوك نقارعوا له حتى يذبل شويه مليح، ونزيدوا عليه الطوماطيس تاع الحبه. دق هنايا كي البصله دبلت لنا، رايحين نزيدوا الطوماطيس تاع الحبه ونخلوها تتقلى معاها. فوالا، دوك رايحين نخلطوها كيما راكم تشوفوا، وتوجور نغطوا المقله تاعنا، توجور نغطوا المقله. فوالا صافا هكا. هنايا راكم تشوفوا كي زدت الفلفله، دونك نخليها كيما هاك حتى كاع تذبل، ونزيد نخبركم واش راح نزيد. هنا من بعد اللي كاع ذبالت راح نزيدو فلفله حمراء، هذه تمد بنه فري فري شابه. ونديرو طوماطيس تاع الخضر، بلا ما ننساو الراعي الرسمي للفلفله هو الجوحر، باش تجينا بنينه. ايا دروك نخلطو ونقارو له حتى ينشف كاع هذا الماء. نشوف فيه هذا الماء هذا كاع ينشف، ومن بعد نزيدو شويه زيت، ومن بعد نوريكم في لافين كيف خرجت. وينا التكتوكه كيف خرجت، تخرج شابه ماهي لا مزيته لا مايحه لا، وتخرج فري بنينه. وهذا هو حشان المتواضع. نتمنى تكون عجبتكم طريقه كيف خدمت التكتوكه وتجربوها. تدبيره للليمون كي يكون عندكم بزاف
باه ما يفسدلكمش في الداخل في الفريجيدير. الوغ تقطعوه دي طرونش وتكونجلوه ومن بعد تدسو في ان بواط، وقت اللي تستحقوا تقعدوا تجبدوه تستعملوه عادي. فوالا شفتوا كيفاش لي طرونش يقعدوا بليك يابسين. شفتوا هكا وتقعدوا فيه بواط ما يلصقوا ما والو. فوالا هاني درتهم في هذه لابواط، راح نبلع عليهم وقت اللي نستحق في سيرو ولا في اي حاجه نبغي نستعملها ولا في لي غاتو ولا نلقاه واجد. مام لي طرونش هادو نطيقو نزوقو بيهم.